زوزو الحلوة، زوزو سحرت برمسها، زوزو نظرة من عيونها ولا بتحييك من الزيت. يقعد يقعد وتليت زوزو سالة طايل على خدها. رنا صدق رنا حبيبتي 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 اشتقت لي. ليه مبسعة هيك؟ شو؟ كثير بسعة طالعة، ليه صايرة هيك؟ عمرك بشعة؟ ايه بسعة هيك، عينك نقريتي بيقرف. هلا أنا بعمل لك كم ضربة بتصيري أحلى مثل القمر حبيبتي. ليه اشتقت لك كثير، ما استفقدتيني شهر إلي مسافرة، ما استفقدتيني؟ كنت مسافرة؟ ليه ما مشان هيك ما جيت على ال opening تبع محلك؟ يمنا opening، يمنا opening. لا حلو كان؟ بجنن بجنن. أو عالم وهيك. حياتي انت مبروك على فكرة، بيعقد بيطير العقل المحل. إيه والله من عيونك، والله من عيونك. خبتي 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 بعيونك انت، انا بدي احسدك وليه؟ لا مش معقول تحسديني، اكيد لا. ليكي عملتي كل شيء، شعر و make up وكذا. شعر و make up وبوتوكس اللي بدك اياه، كله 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 فيه. كله فيه؟ إيه كله من تحدياتي انا. ليه؟ إيه. وليه؟ من وين اجتك الفكرة يعني سناسه ما بتخبريني؟ ايه انا مثل انا زميله، إيه؟ قصدي زميله، مثل انه اسمي زميله يعني. انت قمر الزمان والمكان. ايه ايه بس انا كمان ذكية. برافو. ايه قعدت هيك فكرت لحالي، فكرت قلت اذا انا هالقد زميله طبيعي و naturel، ايه وكل هالبنات اللي بسعين البطرقات مثلك مثل يعني، فشلتي على رقبتك وليه؟ حبيبتي. ايه ايه اذا هالقد هيك ليه ما انا بستغل ال expérience اللي عندي وبفتح institut de beauté. ايه هيك على القليل بيصيروا يظهروا هالبسعين وانا بضرب لك ضربه ويصيروا كل الحلوين. انت اللي رح تعملي لهم يعني؟ ايه اكيد انا. ايه افتتحته وسميته institut زميله للتجميل. wow روعه الاسم، اسم على مسمى حبيبتي انت، الله يوفقك فيه. ليكي شو كنت مسكره اليوم قلتي لهم ما في حدا او هيك؟ لا ليه؟ ليه ما في عالم جوجو؟ ما تقولي لي مغلية الاسعار، طب ما العالم ما معها مصاري يا شيخة. شو مغلية الاسعار؟ اسعار كثير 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 مدروسة، ارخص اسعار بالسوق كله. لكن ما انك عاملة دعاية؟ بلا عملت دعاية، اي دعاية؟ دعايات على ال TV وعلى الراديو، بالبوردات، بال billboard انا واقفة هيك عم اقول زميلي institut زميلي، انا هيك شخصيا. انت اللي عملت الدعاية؟ اكيد في حدا احلى مني يعني، بتصيب وحده بس على صبيب لك كورونا. لا حياتي على كل حال مبروك حبيبه قلبي انت، بس انه ما بعرف شو لازم تعملي، تعملي شيء حرام كل هالمحل مساحته. لا ان شاء الله بيمشي. bonjour madame. اهلا bonjour، كيفك؟ ça va؟ بدي احجز بس لمدام تمرق لهون. زبون، هيدا زبون. عمرك بحكي مع المدام please، الله يخليك. no monsieur، اهلا وسهلا فيك. لا انا بدي احجز، عم بحكي معها. لا انا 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 هون المسؤولة، انا صاحبه ال institut. okay. ايه ايه شو بدك اللي بدك اياه، نحن اسعارنا جدا مدروسة. صاحبة ال institut؟ انا صاحبة انا اللي بعمل. كنت شوي انت خليني اتفاهم معه. خلص فوتي لفوق. طب ما علي انا اللي بعملها يعني. المرة مرتك من تظهر من هون مثل القمر، مثل القمر حتكون يعني، مثلي زميلي مثلي حتكون. ممكن الغي الحجز؟ معلش ميرسي. ابدا ابدا. لا لا ما بدي، عن جد. بعمل لك package، بعمل package لإلك ولمرتك ولامها ولامك، بعملكم كلكم package مع بعض. لا لا ميرسي، مش رح بلاش. لا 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 بلاش، بعمل لك ببلاش. لا لا merci merci. offre monsieur offre. لا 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 عن جد ميرسي، الغي الحجز، الغيه من الاساس وحسبيني ما جيت بالمرة. ليه ليه ليه؟ شوف شوفي شوف شو القصة. العمى بقلبك على هالمنظر. معقول انت ما لقيتي الا تفتحي institut beauté بهالشكل؟ يعني روحي جملي حالك قبل ما تجملي العالم، مرتي تصير مثلك واحلى وابشع. لا بلا بلغي لي كل شيء. merci madame. بس احترم حالك مسيو. مبسوطة؟ مبسوطة؟ شو بك؟ طب بتعرفي ليه فل يا لولا؟ بتعرفي ليه فل؟ ليه فل؟ لأنه ما عندي واسطة. شو؟ شو؟ لأنه الدنيا كلها وظايط. طب بس بقى شو بك؟ مورا.